السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل مع بعض صينية سمك بالبطاطس. سمك بلطي زي ما انتوا شايفين كده. 4 سمكات دول وزنهم كيلو. بعد التنظيف طبعا والغسيل المحترم هنحط جواهم كده شوية كمون، وبرضو رشة كمون على السمك من بره من الناحية دي ومن الناحية دي. دي الطاسة اللي احنا هنعمل فيها الصينية بتاعت السمك، اصلا مش هنوسخ اي مواعين. الصينية دي هنعمل فيها كل حاجة. حطينا فيها شوية زيت، وهنبدأ نحمر فيها السمك تحمير خفيف على نار متوسطة كده. هنديها لون بس من ناحيتين عشان السمكة تبقى ماسكة نفسها كده وحافظة قيمتها وشكلها. هتغلي فيها كويس بالدقيق كده، تنفضي الدقيق وتحطيها في الزيت. هنا خدت لون وقلبناها على الناحية التانية. نار متوسطة زي ما اتفقنا. هنا خلاص كده خدت اللون من ناحيتين. هنبدأ نشيل السمك. نكون محضرين بصلاية حلوة كده أو بصلتين، يعني بصلاية كبيرة أو بصلتين وسط كده متقطعين. هنحطهم في الزيت. ده يا دوب شيلنا السمك وكان البصل جاهز، حطينا البصل في الزيت على طول. هتديه كام تقليبة كده. شايفين لون البصل اتغير ازاي؟ كده احنا قلبنا مرتين تلاتة شوية كده على ما البصل دبل. هنبدأ نحط البهارات: فلفل وكمون وقرفة وزنجبيل وبس. كمان معانا بقى عصير الطماطم. هنحط عليه عصير الطماطم، طبعا الكميات على حسب السمك اللي انت بتعمليه. ده عصير الطماطم. هنكون مجهزين كمان معانا حوالي 3 بطاطسات حلوين كده، متقشرين ومتقطعين. طبعا هتحطي الملح، كل واحد هيظبط الملح على حسب ما هو عايز. وانت بتحطي الملح هيكون طبعا هتحطي في اعتبارك ان انت لا السمك فيه ملح ولا البطاطس فيها ملح، فتظبطي الملح بتاع الصلصة. كده حطينا البطاطس سمكها يعني كأنك هتعملي بطاطس وتحمريها علشان ما تاخدش سوا، علشان السمك ده يعتبر مستوي اصلا. فهتحطي كده انت البطاطس خدت شوية مع الطماطم، تسبكت. عما الطماطم اتسبكت كانت البطاطس كده استوت نص سوا. هنحط بقى السمك، نوسع كده للسمك من البطاطس ونحط السمكية ونظبط الصينية تاني لغاية ما تحطي كمية السمك كلها. هتظبطي البطاطس كمان فلفلاية كده متقطعة شرايح حلو كده، وهترشيها على الوش. بتديها نكهة وبتديها شكلها جميل. هنغطي عليه بقى ياخد شوية على النار، ويكون الفرن سخن. تدخليها في الفرن بتاخد بقى تشرب الصلصة بتاعتها وتاخد اللون الجميل ده. تاكلي احلى صينية سمك. اهدي السمكية وانت بتغرفي كده هتطلعي السمكية ماسكة نفسها عشان انت محمراها قبل ما تحطيها في الصلصة. وشوية البطاطس الحلوين دول جربيها وبألف هنا وشفا.